السلام عليكم، جيسبر تكونوا مزيانين. في هاد لا فيديو غادي نهضر لكم على لافيش دو رونسينيومون. شنو هي هاد لافيش دو رونسينيومون، فاش كنحتاجوها، كي كنديرو نعمروها، وشنو هما لي زانفورماسيون اللي خاص نكون عارفاهم باش نقدر نعمر هاد لافيش دو رونسينيومون. دونك هاد لافيش دو رونسينيومون راه داخله بين لي فورمولير اللي خاصكم تجمعوهم في الدوسي ديال الفيزا. كاين ان اوتر فورمولير اللي راني ديجا درت لكم عليها ديال دوموند فيزا، راني ديجا دايره اون فيديو كنشرح فيها لي ديتاي كديرو تحمروها. وكي درت انا عمرتها، راني مسجله كي درت عمرت الفورمولير ديالي. ابخي كاين هاد لافيش دو رونسينيومون اللي غادي نهضر لكم عليها في هاد لا فيديو. كيما كتشوفو كاين دي زابليكاسيون اللي كيعملوا هاد لي فيشي بي دي اف. ما كنصحكمش تردوها وورد، لحقاش انا ملي رديتها وورد كانوا كاع لي طابلو ترونو. دونك من الاحسن تيليشارجيو دي زابليكاسيون اللي يعاونوكم باش تعمرو هاد الفيشي. هاد الفيشي تقريبا كيلخص الدوسي ديالكم ديال الفيزا كله، لي زانفورماسيون ديالكم نتوما، ديال كارون ديالكم، كونت بونكار، لي فورماسيون، لا فورماسيون اللي غتقراو فيها، والكورسوس يونيفرسيتير ديالكم. نبداو في لي زانفورماسيون بيرسونيل. كاين لو نون، لو برينون، لو نيميرو دو تيليفون، لاج. هنايا لا دات ديبار كيما كتشوفو. هنا راني مخليها لي دوني ديالي. قصدت باش نخليهم باش تاخدو دي زيدي وتعرفو كديرو تعمرو هاد لافيش دو رونسينيومون. واحد لا غومارك غير حنايا، هاد لافيش دو رونسينيومون العام اللي فات تي ال اس ديال وجدة كان خداها علينا، ولكن كاين تي ال اس وحدين اخرين اللي ما طلبوش لافيش دو رونسينيومون العام اللي فات. العام اللي فات بزاف ديال الناس اللي ما خداوش عليهم لافيش دو رونسينيومون، ولكن حنا خداوها علينا في تي ال اس ديال وجدة. دونك واخا تشوفو ناس اخرين اللي ما خداوش عليهم لافيش دو رونسينيومون، من الاحسن نتوما تعمروها، ما خاسرين حتى حاجه، وتاخدوها معاكم. داوها عليكم مرحبا، ما داوهاش عليكم راه غادي يردوها لكم. ولكن حسن ما تمشيو ما دايرينهاش ويكون ناقصكم واحد يعني جوستيفيكاتيف ناقصاكم، ما ننصحكمش بها. من الاحسن تصاوبوها وتديوها معاكم. دونك فوالا ديال لا دات اللي درت انايا، لا دات ديال الديبار. هاد لا دات ديال الديبار كديروها من بعد نتوما يعني كتختارو فوقاش تمشيو، سوا في لو 21 لو 22، ماشي بالضرورة تخرجو في لو 20. يعني هادي هي لا دات اللي من موراها تقدرو تحركو. هنايا الباك ديالكم، الفيليير اللي كنتو دايرين، لاني اللي خديتو فيها بكالوريا، مونسيون، كتشوفو لا مونسيون اللي عندكم في بكالوريا. ابخي كنهودو لهاد لي دو طابلو ديال كورسوس يونيفرسيتير من بعد البكالوريا. كتهضرو على كل عام من بعد البكالوريا شنو درتو فيه، بالسبيسياليتي وبليطابليسمون. كاين الريزولتا ديال التي سي اف، كديرو شحال عندكم بوان، وهنايا كديرو لا فورماسيون اللي راكم تقبلتو فيها. لي دوني راه كاينين، لي دوني راه كيكون عندكم في لابوط باستيل، كاينين في لو سيت ديال لونيفرسيتي. دونك ماغاديش تحيرو في لي دوني. هنايا ليطابليسمون، سوا يونيفرسيتي، ايكول، المهم ليطابليسمون سكولير اللي غادي تقراو فيها، و لا دات ديال رونتري سكولير فوقاش غادي تبداو تقراو في ديك لا فورماسيون. كيما كتشوفو هنا عندي في لو 2 كنا بدينا، وانا كنت خرجت في لو 21. يمكن كنت خرجت لا دات ديال الديبار راني دايرها في لو 20. يعني عندي ديك 12 يوم ما بين القرايه بحال نلقى فيها اللوجمون وداكشي. دونك فهاد الطابلو ديال لي غارون، انا كيما تشوفو عندي جوج ديال لي غارون، برينسيبال و فاكولتاتيف. كاين اللي عندو غير غارون واحد، كاين اللي عندو جوج. دونك على حساب نتوما شنو راكو دايرين في الغارون ديالكم غادي تعمرو هاد لي دوني هادو. هنايا كتختارو الغارون ديالكم واش بير، مير، فخير، سوغ. نتوما تختارو الغارون شكون هو. الا كان اوتر كتبريسيزيو، كيما هنايا انا عندي اوتر، كديرو كتبريسيزيو شكون هو. هنايا شحال عندو بيرسون في لا شارج ديالو. انايا كانوا زيرو بيرسون في لا شارج ديالهم. son emploi, فاش خدامين، revenu mensuel. Après, si votre garant il a كان commerçant، ضروري ما تعمرو هاد لا باتونت. دونك الكارون ديالكم غادي يكون عارف مزيان شنو غادي يعمر في هاد لاكاز هادي. بالنسبه للمونطون مونسيال ديال لوطخ ديال ترونسفير بونكير، هادي هي كتكون في لاتيستاسيون دو بلوكاج. داك المونطون مونسيال اللي دايرينو في لاتيستاسيون دو بلوكاج هو اللي كتكتبوه هنايا. دونك هما عاطينكم تختاروا واحد المونطون مونسيال، الا ما كانش هو كديروا اوتر وكتكتبوه.
بالنسبة للمونطونونسيال ماشي ضروري ديرو كيما انا اللي راني دايرة. المونطونونسيال هو انه خص ضروري توصلك 615 اورو في الشهر هنايا في لافرونس. دونك الا كانت توصلك هنا واحد 615 اورو هنا في لافرونس، الاورو والدرهم ماشي كيف كيف، وضروري ما تزيدو في المونطونونسيال ديال الدرهم في المغرب، ضروري ما تطلعوه باش يلاه توصلكم هنايا واحد 615 ولا توصلكم حتى كتر. المهم نتوما ما تهبطوش على 615 شاك موا. صافي كتعمرو هنايا الكونت بونكير ديال لي كارون ديالكم. في الكونت بونكير ديال الكارون ديالكم المهم غادي يكون عندكم الغولفي بونكير ديال الكارون. داك الغولفي بونكير راه فيه لي دات، نتوما تختاروا واحد جوج ديال لي دات. هاد البلاصه هادي بزاف ديال الناس ما كيعرفوش فين يعمروا فيها. دونك نتوما في الغولفي بونكير غادي تختاروا جوج ديال لي دات. انا اختاريت هاد لا دات هادي، و كتقولوا شحال كانت فيها في ديك لا دات، في هاد لا دات شحال كان الكونت فيه ديال الفلوس. ومن بعد كتختاروا واش كونت بيرسونيل ولا بروفيسيونيل. شنو الفرق بين كونت بيرسونيل و بروفيسيونيل؟ بروفيسيونيل بالنسبه للناس اللي عندهم كارون كوميرسون كيكون غالبا عندهم ماشي غالبا، ولكن الا كانت عندهم اونتربريز كبيره ولا سوسيتي يقد يكون عندهم واحد الكونت بروفيسيونيل. ولكن يقد يكون عندك كارون كوميرسون ولكن ما عندوش كونت بروفيسيونيل، يعني راه ماشي مشكل. يقد يكون يعني واخا كوميرسون ولكن على قد الحال كيما نقولوا، ولا ما عندوش اونتربريز كبيره، هنا ما كيحتاجش يكون عنده واحد الكونت بروفيسيونيل. وتقدروا ديروا لتر اكسبليكاتيف من بعد غادي ندلكم عليها في واحد لا فيديو واحد اخرى على لا لتر اكسبليكاتيف. كاين اللي كيديروا واحد لا لتر يشرحوا لهم بلي الكارون ما عندوش كونت بروفيسيونيل واخا هو راه كوميرسون. دونك بالنسبه للناس اللي عندهم كارون كوميرسون وما تخلعوش الا كان عنده كونت بيرسونيل راه نورمال. صافي كتاخدو واحد جوج ديال لي دات. كتاخدو هاد لا دات كتقولو فيها شحال كان فيه في الكونت، شحال كان فيه ديال الفلوس. ابخي كتاخدو واحد لا دات واحده اخرى كتقولو شحال ولا ديال الفلوس. نتوما خاصكم يعني تعرفو تختارو هاد لي دات. انا علاش اختاريت هاد لي دات بجوج؟ فهاد لا دات كان فيها يعني هاد القيمه ديال الفلوس كانت فيها بديك الوقيته. من بعد انا كما كتلاحظوا ما كانش واصله لي الفلوس ديال 8 ديال المليون، يعني باش نبلوكيهم كما كتشوفوا ما واصلاش هنايا. ابخي انا قصدت باش ندير هاد لاطات يشوفوا بلي راه في شهر 6 ما كانش عندي واصله الفلوس ديال البلوكاج، ولكن في شهر 7 راني زدت الفلوس، يعني دونك راني قادره باش انني ندير بلوكاج. هما من غادي يشوفوا هاد لافيش دو رونسينيمون ويشوفوا هاد لي دوغات اللي راني دايراهم، غادي يمشيو ديريكت لو رولفي بونكير وغادي يقارنوا وغادي يلقاو داكشي اللي كاين. ومن بعد ملي كديروا البلوكاج راه كتبلوكا 8 ولا شوفوا نتوما شحال غادي تبلوكيو، وراه كتمشي من الكونت ما كتبقاش واضحه في لو رولفي بونكير، كتبلوكا ما كتبقاش باينه مع الصوت اللي باقي. دونك هادي غتعرفوها ان شاء الله من بعد من ديروا البلوكاج ديالكم. اي فوالا. بالنسبه للكارون الاخر حتى هو الا كنتو دايرينو، انا كان عندي كارون في ليترونجي. دونك كتختاروا جوج ديال لي دات وكتقولوا شحال عندو في لا دات هادي وشحال ولا عندو في هاد لا دات هادي. تقدروا تختاروا قبل ما يدخل الصالير ومن بعد ما يدخل الصالير، نتوما حرين في هاد لي دات اللي تختاروهم. اي فوالا. جيسبر نكون ما نسيت حتى شي حاجه في هاد لافيش دو رونسينيومون. وان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نهضر لكم على لي بياس اللي خاصكم تجمعوهم اون ديتاي، نشرح لكم شاك كارون شنو خاصو يجمع. اي فوالا. نتمنى تكون هاد لا فيديو مفيدكم بزاف. خليو لي كومونتير ديالكم. الا ما قدرتش نجاوبكم راه عندي دي زيكزامان، جو سوي ديزولي. غنحاول ما امكن نجاوب على الماكسيموم ديال لي ميساج اللي كيوصلوني. ميم في انستا راه كيوصلوني لي ميساج راه كنجاوب عليهم. وكنتمنى لكم التوفيق.